الاسلاك والتوصيلات ولا مش عايز تجيبها معاك؟ نعم. الاسلاك والتوصيلات يعني خد يعني التصوير من الخلف كله، يعني الكراكه كلها من الخلف. خدها كلها من الخلف. عم قوم كده وخد الموصل من الخلف. كلها في العالم مرة كده تاخدها كلها من بره كده من فوق لتحت وكده تخش بقى يعني المفروض كان كده تحديدا فرد لا انا لسه شغال نوريهم من الداخل يعني ورا الحركه دي في شغل تاني.